الله شقد حلو هذا المنظر، شقد حلوة هاي المحطة، المحطة المركزية في ستوكهولم في السويد. معقولة قمت تطلع لنا الأشياء الإيجابية من السويد؟ لو الظاهر جاك تهديد. لو عندك نية ثانية. اي نعم، عندي رسالة ثانية اريد اوضحها للناس. تجي من هاي المحطة مركز المدينة، خطوات بس تطلع من الباب راح تنصدم بالمشهد. هاي مركز مدينة ستوكهولم اللي هي السويد. هاي الشوارع في داخل اوروبا، خطوات وامتار من محطة الباص والقطار والمترو. شوف الشوارع برا، شوف الحفر اللي موجودة، شوف الوساخة ايضا. خطوات فقط. يرحم امك وفوقها ابوك. هاي لو بدولة عربية كان لقيت الناس هنا ووسائل الاعلام هنا نايمة. اشوف هاي الحفرة ايش كبرها. هاي انتم اربع عيون، انت اللي تطلعين بس السلبيات بدولنا العربية خاصة بالعراق. انت هذا لسانك الطويل. هاي شنو هاي؟ مو بستوكهولم؟ ليش ما تصوروها هاي؟ ليش ما تنتقدون الواقع الاوروبي؟ لا غلس غلس وامشي. انت هماتينا غلسي واطلعي قبل كأنه ماكو اي شيء قدامكم. الله ايش قد حلوة المدينة. شوف شوف، يعني من برا هلا هلا ومن جوا يعلم الله. دولة أوروبية حالها حال باقي الدول، فيها هواي تقصير، فيها هواي سلبيات، شوارع مكسرة أيضا. خلي الناس تشوف بعينها.